Bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, avec la troisième partie de notre cours, les limites d'une fonction numérique. إذا هنا في la troisième partie غادي نبقاو ندخلوا في أمور أكثر تعمقا واحد شوية. لو كان كيدير لا ليميت ماشي ديما بسيط وكيتم نيشان كيما شفنا في لا بروميير و دوزيام بارتي. بارفوا كنتلاقاو مع ما يسمى بلي فورم انديتيرميني اللي هما 4 فورم انديتيرميني اللي خصكم تحفظوا مع طريقه اللي هما نعطيهم نتوما نشرح بليس لانفيني موان لانفيني ثم لانفيني على لانفيني ثم 0 سير 0 وفي الاخر 0 فوا لانفيني. هادو هما اللي كيتسموا لي 4 فورم انديتيرميني الاشكال الاربعه الغير محدده. من فضلك خاصك تحفظهم لانه غادي يتبعوك في بروميير اني باك و تيوالا دوزيام اني باك غادي يتبعوك. امتى كنتلاقى مع هاد لي فورم؟ تخيل مثلا انني طلبت لك لا ليميت كونت اكس طون فير بليس لانفيني ديال غاسين دو x à la puissance 2 plus 3x مثلا موان 2x. مثلا تخيل عطيتك هاد لا ليميت هادي وقلت لك احسبها، ماذا سيحدث؟ لا ليميت ديال هاد الشيء اللي هنا هذا لحقاش x يطون فيغ بليس انفيني هذا راه يطون فيغ بليس انفيني ملي غادي نضربو في هادو غيبقى بليس انفيني ماشي ولا لا، ولكن الدخول ديال هذا الموان هذا هاد الحريره اللي هنا غتعطيني موان انفيني. هنا ما كنديرهاش في لوغاسين، كنديرها في داكشي كاين داخل ديال لوغاسين. الداخل ديال لوغاسين كاين ان بولينوم. لا ليميت ديال هذا غتكون لا ليميت ديال لو بليو دوغري، بمعنى اخر غتكون لا ليميت ديال اكس كاري، فبالتالي غادي تمشي عند بليس انفيني. اذا ملي كيتلاقى بليس انفيني مع موان انفيني كنقولوا فورم انديتيرميني. ما معنى فورم انديتيرميني؟ ما عرفناش الجواب، ما عرفناش لا ليميت اش تعطيني بتوضيح. دابا بليس انفيني بحال قلت لك شي واحد مجهد وكيجر عند بليس لانفيني، يعني كيجر عند لي نومبر كبار بزاف. وموان لانفيني واحد اخر مجهد كيجر لو سونس اوبوزي وما عرفناش شكون كيفا غاني ما عرفناش كيفا غاني. دونك كتسمى فورم انديتيرميني. ان اوتر اكزومبل مثلا ملي غنعطيك لا ليميت كونت اكس طون فير 3 باغ اكزومبل اكس على بويسونس 9 على اش؟ على اكس موان 3. هنا الله يجازيك بخير ملاحظه مهمه جدا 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 اين هما تري امبورطونت. انت ملي كتعوض هنا بثلاثه راه ما عندكش الحق دير الخاصيه ديال الدوزيام بارتي اللي هي لو بليو دوغري لا لو بليو دوغري. يعني ما الا درتي ليا لا ليميت كونت اكس طون فيغ 3 على اش؟ على اكس على بويسونس 2 موان اكس و سميتو غنقول لك هذه كتسمى ضحيماري طبيعي زيرو. هذيك الخاصيه اللي شفنا في لا دوزيام بارتي ديال لو بليو دوغري على لو بليو دوغري هذيك صحيحه فقط الا كان عندك هنايا بليس انفيني او لا موان انفيني، وما صحيحاش بجوار الاعداد، ما صحيحاش ملي كيكونوا عندي الاعداد. الله يجازيكم بخير. يعني عندك الحق تطبقها فقط لو انه كانت لا ليميت اكس طون فيغ بليس انفيني او لا اكس طون فيغ موان انفيني، وبالتالي هذا خطا. نورمالمون ملي كتبغي تحسب هاد لا ليميت هادي اول حاجه كدير كتعوض، كدير هنا 3 على بويسونس 2 يعني اكس طون فيغ 3 ولا اكس 3 موان 9 وهنا غدير 3 موان 3. المشكله شنو؟ غيخرجك زيرو هنايا 3 موان 3 0 3 على بويسونس 2 سي 9 موان 9 0، وبالتالي هذه حتى هي هاد لا فورم انديتيرميني. يعني هاد النتيجه ما غاديش نعرفوا كيفاش غادي نتعاملوا معها. ان اوتر اكزومبل ملي كنعطيك باش نعطيو مثال على هذه مثلا ملي كنعطيك لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني لا ليميت كونت اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال غاسين دو اكس على بويسونس 2 موان 3 اكس علاش؟ على اكس. هنايا كتلاحظوا انه اكس اي طون فيغ بليس انفيني، اذا هذا راه غادي عند بليس انفيني. هنا ما كنديرهاش في الجذر، كاين عندي لو بولينوم غيمشي فيما مشى لو بليو دوغري اللي هو بليس انفيني. اذا غيولي عندي ما يسمى لانفيني على لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. واش كنقصد بلانفيني على لانفيني؟ ماشي مهم بليس انفيني على بليس انفيني ولا موان انفيني على موان انفيني او بليس انفيني على موان انفيني او لا لانفيرس موان انفيني على بليس انفيني. المهم
الا عندي لانفيني في البسط وعندي لانفيني في المقام في لو نيميراتور وفي لو دينوميناتور كتكون هذيك اون فورم انديتيرميني. ثم مثال مثلا على 0 فوا بليس انفيني. اذا كانت عندي مثلا لا ليميت كونت اكس طون مثلا فيغ اش فيغ بليس انفيني، مثلا بغينا نحسبوا سيبوزون اكس طون فيغ ديال اكس طون فيغ 1 مثلا ديال اكس موان 1 فوا مثلا فوا 1 على اكس كاري موان 3 اكس اكس كاري موان 3 اكس بليس اش بليس 2. دونك هنايا اش غيكون عندي؟ غيكون عندي 1 موان 1 سي 0. هنا غيكون عندي 1 على بويسونس 2 موان 3 فوا موان 3 بليس 2. اذا غيكون عندي 1 على 0 و 1 على 0 كتكون هي يا اما 1 على 0 بليس يا اما 1 على 0 موان، بمعنى غتعطيني سوا بليس انفيني ou bien moins l'infini. De toute façon غتولي هذه 0 فوا لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. المهم هنا الهدف من هذا الجزء الثالث نتعلموا كيفاش نحيدوا لي فورم انديتيرميني، وهذا غادي يحتاج جزء ثالث ورابع وخامس وحتى سادس، ويقدر يكون السابع هو الاخير، ولكن ضروري تتبعوا باش تعلموا هذا الخير. دونك نبداو على بركه الله. Supposons عطيتك انا لا ليميت كونت اكس طون فيغ 2 اكس كاري بليس 3 اكس موان 10 على اش؟ على اكس موان 2. اول حاجه انت عرفتي بانه هنا ما كاينش بليس انفيني ولا موان انفيني، اذا ما عندكش الحق دير لو بلي او دوغري على لو بلي او دوغري، يعني ما عندكش الحق تكتبها بطريقه ماريتي دي لا ليميت كونت اكس طون فيغ 2 ديال اكس كاري على اكس. هادشي ما كاينش. اش كدير؟ كتمشي تعوض. انت ملي كتعوض اش يكون عندك هنا 2 المقام 2 موان 2 دونك سي 0. البسط اش عندي 2 على بويسونس 2، اذا كنعوضوا اكس ب 2 3 فوا 2 موان 10. اذا عندي هنايا 4 بليس 6 10 موان 10 0. اذا عندي لا فورم انديتيرميني 0 سير 0. دونك هنا شكون اللي غيصوفيك؟ غتصوفيك واحد الخاصيه لقيتيها في لو ترون كومان سيونتيفيك. اشنا هي؟ كتقول لك بان هذا اللي عندك هنا في الفوق سي ان بولينوم، والبولينوم عاودنا هضرنا عليه في لا دوزيام بارتي باش تشوف التسلسل والارتباط. قلنا بان البولينوم هنا بي دو اكس غنسميه اكس كاري بليس 3 اكس موان 10. الخاصيه اش كتقول لي؟ كتقول لي انت ملي كتحسب بيلي 2 وكتلقى صفر، وهي الحاله اللي طرات لينا هنا ملي تحسب بيلي 2 غتلقى صفر، دونك هذه اللي ديفيزيبل بار اكس موان 2 بالعربيه تعرف فهي قابله للقسمه على اكس ناقص 2. يعني ملي غدير ديك لا ديفيزيون كليديان غتلقى لا ديفيزيون كليديان اكزاكت، بمعنى لو غيس تيكال 0. اجي نشوفوها ونتفكروا لا ديفيزيون كليديان اللي هي ضروريه خصك ترجع تتعلم ليها، اجي نتعلموا ليها اونصومبل. ملي كندير اكس كاري بليس 3 اكس موان 10 وكان ديفيزي على اكس موان 2، دابا اكس كاري ملي غادي نقسمو على اكس اش يعطيني؟ اكس كاري مقسومه على اكس كاري بالتاكيد هي اكس في اكس، وهنا عندي اكس ديكاج غيبقى اكس. دونك اكس فوا اكس هي اش؟ هي اكس كاري. اش كتكتب لوبوزي موان اكس كاري. اكس فوا موان 2 هي موان 2 اكس. اش غتكتب بليس 2 اكس. الان هذا مع هذا لا سوم ديالهم 0 3 اكس بليس 2 اكس سي 5 اكس، ونزيدو بناقص 10 5 اكس مقسومه على اكس 5 اكس مقسومه على اكس ديكاج كتعطي 5. اذا نكتب 5 في اكس شحال هي؟ 5 اكس. دائما اللي غتكتب هنا كتكتب لوبوزي المقابل ناقص 5 اكس، و5 في ناقص 2 هي ناقص 10، اذا ستكتب زائد 10. اش كتلاحظوا؟ 0 كنلاحظوا بان القسمه مضبوطه. ما معنى ذلك؟ ان هذا اللي عندك هنايا ان هذا السيد اللي عندك هنا غيساوي لنا هذا مضروبه في هذا. انا غنشرح بطريقه بسيطه. ملي كنتي في الابتدائي كنتي ملي كدير مثلا 16 ديفيزي بار 2
كتعطيك 8 إلو غيست إيكال 0 بحال الحالة ديالنا هنا لو غيست إيكال 0 سافدير أنك إلا شديتي هذا وضربتيه في هذا غتلقى هذا لأن فعلا 8 فوا 2 صافي 16 دو لا ميم مانيير إلا شديتي هذا وضربتي في هذا درتي عملية 12 غتلقى هذه. إذا اش كدير؟ كتجي لهنايا كدير لا ليميت كونت إكس طون فيغ 2 قلنا هذا اللي هو هذا مضروب في هذا دونك إكس موان 2 فوا ياش فوا إكس بليس 5 ولتحت اش يكون عندي؟ غيكون عندي إكس موان 2 غتختزل حبيبي غيمشي هاد السيد مع هاد السيد وغتبقى عندك لا ليميت كونت إكس طون فيغ 2 ديال إكس بليس 5 اللي هي مادام اللي كتعوض هنا ب 2 بليس 5 لا ليميت تيغال 7. إذا إلا كنتي تبع معايا غتفهم دابا أننا كنلقاو لي فورم انديتيرميني وخصنا نتعلموا التقنيات باش نحيدوا ديك لي فورم انديتيرميني. أول تقنية هي التعميل ثم الاختزال. هاد لا ديفيزيون كليديان كتنفعني باش ندير لا فاكتوريزاسيون بوي لا ريدكسيون يعني التعميل ثم الاختزال. ان اوتر اكزامبل la limite quand x tend vers moins 5 de x à la puissance 2 plus 6x plus 5 divisé par x à la puissance 2 plus 4x moins 5. Supposons تعطيك هاد la limite. أول حاجة العرض ديال القيمة ما ديرش ليا لا فورم ما ديرش ليا لو بلي هو دوغري على لو بلي هو دوغري لأن قلنا بأن هذيك الخاصية صحيحة فقط إلا كان إكس طون فيغ بليس انفيني وبيان إكس طون فيغ موان انفيني. دونك اش غادي دير؟ غدير عملية تعويض خرجت مباشرة غتبوسي ديك من هنا ومن هنا عطاتك فورم انديتيرميني غتشوف اشنو خصك دير. دونك هنا ملي غنعوضو غتعطيني موان 5 على لا بويسونس 2 بليس 4 فوا موان 5 موان 5. إذا اش عندي 25 هنا موان 20 موان 5 سي زيرو. متفقين؟ مزيان. هنايا دابا نفسي موان 5 على بويسونس 2 6 فوا موان 5 بليس 5. إذا تعطيني حتى هي زيرو. 25 ناقص 30 زائد 5 إذا تعطيني زيرو. بمعنى أن هادي وهادي راه بجوجهم ils sont divisibles par x plus 5 x plus 5 une seconde. Ok. Ils sont divisibles par h x plus 5. ديما كندخل ناقص على هذا. إذا أجي نذكروا غنديروا لا ديفيزيون كليديان x كاري بليس 6x ياك بليس 5 ياك غنديفيزي على ياش على x بليس 5. إذا x كاري ديفيزي بار x غتعطيني x x فوا x غتعطيني x كاري. إذا نكتب ليها هنا موان x كاري x فوا 5 بليس 5 كدير لنا موان 5x دونك هنا سي زيرو 6x موان 5x هي x بليس 5 x ديفيزي بار x غتعطيني 1 فوا x سي x شنكتب موان x 1 فوا 5 سي 5 غيكون عندي موان 5 دونك لو توتال سي زيرو. بمعنى أن هذه اللي عندك في الفوق غدير ليها لا ليميت كونت x طون فيغ موان 5 ديال اكس بليس 5 فاكتور اش اكس بليس 1 لان قلنا بان هذا يساوي هذا في هذا مفهوم. غنحتاجو ندير الديفيزيون ديال هذا حتى هو اللي هو اكس كاري بليس 4 اكس موان 5 وخصنا ندير ديفيزيون على اكس بليس 5. اكس كاري ملي نقسم على اكس تعطيني اكس. متفقين؟ اكس فوا اكس كاري غدير موان اكس كاري اكس فوا بليس 5 هي 5 اكس دونك يكون عندي موان 5 اكس دونك هنا 0 4 اكس موان 5 اكس هي موان اكس موان 5 موان 5 اكس ديفيزي على اكس غتعطيني موان 0 موان 0 فوا اكس هي موان اكس دونك غادي دير هنا بليس اكس اي موان 0 فوا 5 هي موان 5 غدير لي هنا بليس 5. اذا كتلاحظوا بان لوغيست 0 موان اكس بليس اكس وموان 5 بليس 5 بمعنى ان هذا راه غيساوي هذا في هذا. اذا غدير هنايا اكس بليس 5 فوا ياش فوا اكس موان 0 دونك كتختزل بسرعه هذا مع هذا وتعوض موان 5 بليس 1 وموان 5 موان 0. اذا يكون عندي هنا موان 4 وهنا موان 6 موان 5 موان 1 6 موان 6
moins 5 plus 1 c'est moins 4. ملي دير الاختزال تعطيك 2 سير 3. ان ديغني اكزومبل فقط باش تفهم مرات انه كيبان لك التعميل مباشره بلا ما دير لا ديفيزيون كريديان. ان ديغني اكزومبل اشنا هو هذا لو ديغني اكزومبل هذا الكاميرا الباتري ديالها اللي فيبل دونك غادي نحبس هنايا ونكملوا في الجزء الموالي. دونك لا ليميت كونت اكس طون فير راسين دو 2 ياك اش عندي تما x carré moins x fois racine de 2 divisé par x carré moins 2. إذا ولادي طالما عندك هنا عدد إذا ما ديرش ليها لو بليو دوغري على لو بليو دوغري لأن هذيك راه طاحي مرات من الآخر. دونك اش دير؟ غتعوض أنت ملي غتعوض هاد x racine de 2 racine de 2 à la puissance de شحال كيعطينا 2 moins 2 دونك 0 في المقام. الباص racine de 2 à la puissance 2 moins racine de 2 fois racine de 2 باينه هذه غتولي 2 moins 2 0 سي 0 فوق انديتيرميني. واش باينه ولا لا؟ أنا غنعاود قلنا x في racine de 2 دونك هذه اللي هنا شنو هي؟ إلا عاودتينا بجذر جوج غتكون جذر جوج à la puissance 2 moins 2 وجذر جوج à la puissance 2 على جوج باقي جوج دونك 0 تما في المقام. الباص دابا هنا x يعني نعوضو بجذر جوج كل سيكنا هنا x يعني نعطي جذر جوج فوا جذر جوج. إذا هذه جذر جوج كل سيكنا هي 2 جذر جوج فوا جذر جوج 2 موان 2 0 ولتحت عندي 0. إذا اش غادي ندير هنايا مباشرة كيبان ليا التعبير. دونك غتساوي لا ليميت كونت اكس طون في راسين دو 2 ملي غنعمل هنا بيكس غيبقى عندي اكس ياك موان راسين دو 2 وهذه اللي فتحت ايدونتيتي روماركابل. غتقول لي كيفاش؟ بسيط جدا راه اكس كاري موان 2 راه اكس à la puissance 2 moins racine de 2 à la puissance 2 لأن كما قلنا racine de 2 à la puissance 2 هي 2. إذا عندك هنا a carré moins b carré اللي كتعرفها تقديري a carré moins b carré égal a moins b fois a plus b. دونك كتعطيني اش x moins racine de 2 fois اش fois x plus racine de 2 اللي هي a moins b fois a plus b. غتعوضها هنا x moins racine de 2 fois اش x plus racine de 2 ياك مزيان. غادي تختزل ليا هاد السيد مع هاد السيد اش يبقى في الفوق راسين دو 2 لتحت هنا راسين دو 2 بليس راسين دو 2. اذا اش يكون عندك؟ غيكون عندك راسين دو 2 راسين دو 2 بليس راسين دو 2 2 راسين دو 2 غتختزل وتعطيك 1 سير 2. اذا هذا كل شيء في هذا الجزء الثالث. وصلت باك فاصل تحييكم وفقكم الله والسلام عليكم. ما تنساوش تتبعوا معنا الجزء الرابع.